السلام عليكم الخوت، كيف دايرين؟ مزيانين؟ صحيحة؟ كلشي بخير؟ اش كتعملوا الخوت؟ بارك الله فيكم. انا منكم واحد الفيديو جديد ان شاء الله، فيديو جديد. منطقة بني عمران. كنا كنتواجدوا في اللوزيين، وما تنساوش دعمونا، الدعم ديالكم. دابا في حي اللوزيين، اللوزيين الفوقانية. اللوزيين كنتواجدوا في اللوزيين. هنا هذه جامعة اللوزيين الفوقانية، جامعة اللوزيين كيقولوا عمي علي في اللوزيين. ها هي هاد المنطقة هادي كتحسب على اللوزيين كاملة. هاد الجهة كتحسب الدشريين، المنطقة هادي كيقولوها الدشريين. وهاد الجهة هادي فوقانية كيقولوها بني عمران. هاهي طالعة طريق لبني عمران، هاهي هادي طالعة بني عمران، طريق لبني عمران. كنتواجدو دابا نقاطة هذا بوسيتو كيقولوا. دابا في اللقاطة خاي هنا. دابا المنظر في هاد الغابة هادي، شوف على الطريق راه هي ماشية في ديك الغابة طالعة. يعني الله ماشي بزاف باش عدلو ديك الطريق، كاين هادشي تما. راه هادي طالعة على طريق لافارج. هادي كيقولوا لها النقاطة. هنا كيقولوا لها النقاطة. وهادي بني عمران، راه بني عمران كتحسب تشار بني عمران. راه هي اللي فيها ديك الطيور، هذا تشار بني عمران. هذه تشار بني عمران، هذا تشار بني عمران. وهذه اللقاطة كتسمى فوق، كيقولها فوق الصومان. هذه الغابة اللي فوق الصومان. حيت كاين اللي ما كيعرفش النقاطة، وكاين اللي كيعرف النقاطة، فهمتي؟ هما كيقولوها حي الصومان، نقاطة. هاد الطريق اللي كتطلع بني عمران، ها هي هادي كتطلع بني عمران، هاهي طالعة بني عمران. عصام عاود ها هو، راك راه سي عصام. كيف انت اخويا عصام؟ فين ماشي؟ ماشيين انا والسي عصام، ماشيين دابا ماشيين في الطريق لبني عمران. ايوا هادشي اللي كاين في طريق بني عمران، ماشيين فيه انا وعصام. هو نمشيو نعملو شي طاجين، بني عمران، فوق بني عمران كاع تقريبا صدينا. دابا حنا هي هذيك الاجواء، قلنا راه نمشيو مساريين شويه. الخوت على ديكور عاود هنا.
ديكور هنايا. هادي كتسمى تشرين، كتواجدو دابا فوق قريبا بني عمران، في كريان بني عمران. راه منطقة راه هي كيفين كتبان، ودشورة آخرين ودراس. هادي كتسمى ديك المنطقة ودراس كاملة، راه هي بعيدة كتسمى كتبان بعيدة. و المنطقة هاديك كتسمى منطقة، راه هي ديك المنطقة، راه هي المنطقة، ها هي كتبان المنطقة، ها هي المنطقة عادلوها مزيانة تما. والمنطقة اللي حداها كتحسب على ودراس كاملة، راه هاديك الجبولة كاملين كيتحسبوا على ودراس. هادي الخير تبارك الله، رمانة اللهم بارك. هاديك الرمانة، هاديك الناس ما تقطع حاجة الناس. الرمان اللهم بارك. هداك كرموس. يا الرمانة اللهم بارك. زيد عيسى، خلي ديك الشيء حيد من تم. ستكون الرمانة عيسى. زيد صاحبي خليه تيكون مولاه. يجي مولاها، يجي مولاها ويقول له، يجي مولاها ويقول يعطيك الرمانة. عاود اييه. او قريب وصلنا عندنا الفلاح. فلاح وصل الكابايو ديالو. اي والله. هذه زعفات ومشات على هيدي جابت من اللي هنا. المنطقة راهي كيفاش كدار. ديك المنطقة. ما جيب البنيان تما بلغوها نلقاه. طلعوا واحد البريتشارة ديالها مليحة. خدامين تما معنى كان ما يكونوا علين سالي ولا سالاو واقعين. الوان باقي اللي يجي. شفنا وعاود يرجعوا. ودابا ديك التجارة شنو كيقولوا له تما الفلاح راهو؟ فاين هاد التجارة هذا اللي فوق ستيتو هذا تما ولا ودراس هذيك وادرس كاملة ودراس. كاملة قالت على هيدا حتى السبت لين هيدا. وتما شي موطا هذيك دابا تما ديك الموطا اللي يقولوا حيت لهنا العصا صاحبي تعورنا. افطار ديال الغاص. افطار ديال الغاص تما هذيك راه بين السد. يقولوا لها الصدات. او من تما هيدايا كامله ودراس الا على الخميس. الا عليه حتى الخميس. مزيان. وديك التشار هذاك اللي فوق هذاك ملي كان ياك. هذيك امزان. هذيك راه باينه امزان. امزان. الفوقيه اللي يقولوا لها بوريا. هذيك امزان راهي. بوريا. وهذيك ديال الملصقه ديال الدير هذيك مين كان. هذيك مني كان عاودي مين. هذا هيدا يحسن
كاملة هذيك اللي تسمى بنت رديف السيدة على المقر. تما ملي كانوا الدشريين والدشرين دا العدوة هذه مرضى مورا هاديك الكوتية هادي. ايوا هذيك بنقري شراها فيها هي وهذيك جوزها يدعاهم معاش يقولوا لا تما سيد قدها. هذيك تسمى بوعنان وكذا كرة السباع. هايدا مرضي يجيبوا لها عاوتاني النيزة. مراد الجبولة هادوما. مربو ريان وهذه ذي الجوية هذه عاودوا نسموهم الحيض النيزة. ايوا وسير قزعة والجمل ما هذيك الدار هذيك الجمل. شنو كيقولوا لهاد الوجه هذا اللي تما شي سكان ما عوالو من ديرو جمل مور فرافر. مور فرافر. كما تما تشور عاود. دابا كاينه الضبابة تما راه. مور هاديك الفرافر. هي. الوالي والسكان عاود تما مور ديال الجبل. ضروري غيكونوا السكان تما. بحال هادي عاود جا السكان بحال دوازره. وهاد الموطع اللي فيه هاد الواد هذا اللي فيه كتبان ديك الخضورية. هذا هنايا. اللي فيه هذيك. هذا الوطاد بونزل يقولون. الوطاد بولزان. الوطاد بونزل هذا من واد الليهين كتسمى كيتحسب عاود وادرس. هذا الوطاد بونزل كان هنايا كان بونزل دابا ولا عاد روايش وهذا المقلاه وهذا. هذا ما عادش كنو قليل باقي نمشي تقاطع كنغسلو الحيمة دابا. كنغسلو الحيمة دابا. منساوش تبارطاجيو حنا ماشي شي حاجة عادية. اللحم ديال مثالي. تصور. دابا حنا عملنا البصل. البصل عدلناه صافي دابا. بصل فين البصل؟ كتشوف شي بصل هادي شنو هادي؟ ايه كاملة خصها تقطع ستيتوا. قطعوها ستيتوا عيسى. كالحال البصل. نص الشبار لك ولا احنا هذه الشبرارة نتاعنا. كان صورة عيسى مع حنا كنقطعو دابا الحيمة. ما كملت راه يبصل بالصفي. بالله هذه كنعملها من الفوق. لا فوق الحمام. العطرية لا العطرية العطرية. حنا عملنا الزيت حنا كنعملو العطرية. الفلاحة عاودتي عاد كنفهمو. كان العادية.
بلاتي ننزل المزمار. المزمار دابا العادات عندنا المزمار مشاو بارطاجيو هاد الفيديو هذا ما عرفت عليكم. بارطاجيو الفيديو. هذا كنعملو الزعفران، ها هو كيقولوا الزعفران هو الحرقوم، هي الزعفران. هايدا الزعفران. دابا الطاجين جديد، حنا كنعدلو واحد الطاجين. هذا بني عمران، الفلاح هاو عمل الطاجين، هاو عملو كيطيب دابا. من غنوجدوه مرحبا بكم تغداو معنا. الطاجين يا سلام، طاجين واعر في الهواء. الفلاح هاو هنايا عاود او كيسقس الطاجين. ما تنساوش الاخوان تبارطاجيونا هذا الفيديو هذا وعملوا لنا لايك بارطاجيو مع الخوت، مع الصحاب، مع صحاب الجروبات، مع الاخوان ديالكم. بارطاجيو، الله يرحم لكم الوالدين. كنتسناو الدعم ديالكم. عليكم الاخوان. واحد السيد عنده شي معيفة، واحد مبارك هنا المعيزة المزيونين. هاتي وقف، وقف نشوفو هذا. السلام عليكم. اش كان اخويا ابراهيم؟ كيف انت؟ بخير؟ مزيان؟ الله يرحم والديك، الله يعزك، الله يحضر البركه. صاحبي هادشي هذا، شوف تبارك الله، شي زرع عند واحد مدخل راسو مونوع بالله. هذا كيصاد، هذا السيد هذا كيصاد السي ابراهيم. الله يهديك.